مهندس محمد علاء، باشمهندس، ايه اهم نصيحة ممكن توجهها للناس باعتبار حضرتك عندك التجربة؟ ايه اكتر نصيحة ممكن توجهها للناس في مسألة فتح القلوب والعقول للخير؟ اول حاجة ان يعني ما حد اللي انا يعني لما حد يجي لك جديد في الشغل او حد يبقى تحتيك او كده، اوعى تخاف ان هو ممكن ياخد رزقك او ممكن لما يتطور منك يأذيك في شغلك او كده. يعني دايما انت يعني ادي بلا مقابل، ربنا هو اللي بيجازي في الاول وفي الاخر. فما تأذيش حد ان انت ما تعلموش بزياده، تبقى سايب له تكه مش عايز تعمله علشان خاطر انت عارف ان الحكايه دي خبيثه قوي، وده باب من ابواب النفس الاماره بالسوء عند الناس. ما تدلوش كل حاجه، لان لو اديته كل حاجه يبقى انت ايه اللي هيفضل لك. تمام. فدوت حاجه سيئه. فانت بتقول لا، ادي للناس كل حاجه، ولسه وما عند الله يعني اوسع وابقى وخزائنه ملأ سحاء الليل والنهار. بالظبط. طيب، وحتى واحنا كان زمان بنشوف دايما مع كل مثلا عامل او معايا حد اصغر منه سنا كده، بيبقى اللي هو يعني اللي زي الطاوي يعلمه هو اللي لكن دلوقتي ما بنشوفش كده. ممكن دلوقتي نشوف ان الناس كل واحد عايز يشتغل بنفسه، مش عايز يعمل جروب حواليه عشان دايما يبقى حاسس ان هو ايه، يبقى لوحده اللي واخد المكانه لوحده يعني. او حتى ساعات بتبقى حاجات اسوأ من كده، ان هو مش عايز يفتح الخير على المساعد بتاعه، يفضل المساعد ده بيعمل الاشياء الكتابيه والاشياء، ما يبعده عن الاشياء الفنيه اللي بتفتح عليه ابواب الخير، يحط له بس الاشياء اللي هي يبقى هو مش عشان يطوره، مش هو موجود معاه عشان يعلمه، لا ده. وانا اظن ان هذا يدخل في كتمان العلم، ومن كتم علما الجمه الله بلجام من نار يوم القيامه. فعشان كده لازم نتعود ان احنا نوسع الخير ده.